ها، اخبار ضيفنا ايه؟ اكلت ولا لسه؟ ولا تحب نجيب لك دليفري؟ اقول لك ما تخش تاخد شاور احسن عشان تبقى رايق وزي الفل كده، ولا اقول لك ما تولع لك سيجاره عشان يبقى مزاجك رايق؟ انا خايف بس لو خرجت من هنا تقول علينا لا سمح الله بخله ولا حاجه. ده لو خرجت من هنا حط تحت الكلمه دي 100 خط. يعني انت مش هتخرج من هنا الا لما تقول لي على مكان صاحبك فين. اوعى تكون فاكرني مغفل واصدق الكلمتين اللي انت لسه قايلهم دول. لا يا بابا، ده تروح تضحك بيهم على واحد شبهك مش انا. وده معناه ان انا هفضل اضغط عليك تاني وتالت ورابع لحد اما تتكلم. ما انت مش عارف هو يساوي كام، فمش انت بقى اللي هتقف في طريق ولسه ما اتولدش اللي يعملها. ايه، شايفني عصبي شويه؟ عادي، وايه يعني؟ ما ده طبيعي لواحد عاش طفوله زي الزفت زي من صغري ما شفتش امي ولا ابويا، يعني ما فيش في قاموسي طيبه ولا حنيه دي خالص. وده معناه انك انت تتكلم بمزاجك احسن ما تتكلم غصب عنك. ولحد اما ده يحصل اعتبر نفسك مش خارج من هنا خالص الا لو عرفت مصلحتك فين، او تموت بقى وريحتك تطلع فهنضطر ساعتها نرميك بره. معلش، اصل عندنا حساسيه. اعتقد انت كده فهمت انا عايز اقول لك ايه. انا دلوقتي هسيبك وراجع لك كمان شويه بالاذن يا ضيفنا العزيز.